نزلا بلا ريب ولا نقص، به نستبصر السبلا. به منهاج أمتنا، به نتجنب الزللا. أول مدخل ندخل بالاسم، يعني سماها الله عز وجل بغزوة العسرة، ولعلها كانت في العام 9 من الهجرة. فدارين نعرف جوانب العسر في هذه المعركة، ولماذا سميت بالعسرة؟ والله يا أخي ورد في التفاسير وفي السير إنه أصاب الناس شيء من الجدب الشديد ومن شيء أشبه بالمجاعة يعني. ولأنه غير الوضع العام للناس، التجيش لها برضو بيكلف مؤنة كبيرة، لأنها غزوة بعيدة وتكاليف كثيرة، ويحتاجوا فيها للركوب، بيحتاجوا فيها للزاد، وبيحتاجوا فيها للتهيئة النفسية. ولذلك ورد في الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا خرج يوري بغيرها، إلا غزوة تبوك دي ما بتحتمل، لأنه أي تورية بغيرها بتبقى أقرب منا يعني. ولعل هنا في سؤال يا شيخ، هل لأنه العدو كان الروم مثلا يحتاج إلى تعبئة عامة؟ هو نعم، هم الروم هم أقوياء، لكن ما خطرين شديد، ولذلك فروا في المعركة دي بالمناسبة، ما حصل قتال وإنما فروا. هو بعد فتح مكة، بعد حصار الطائف، جاءت غزوة تبوك. يعني كان خلاص اليهود شوكتهم اتكسرت، سواء كانوا في المدينة أو كانوا في خيبر. المشركين شوكتهم اتكسرت تماما، دخل كثير من الناس في دين الله أفواجا. بقى الخطر الوحيد وهو بعيد الروم، ولذلك بعض الناس استنجدوا بالروم واخبروهم بما اصاب الناس من العسر ومن كده. فالروم ما بيحرصوا على القتال كثير، يعني اكثر من يحرصوا على السياده عندهم والبقاء في ممالكهم الماسكينها لحد جهه الشام ونحو ذلك. لكن برضو قالوا يخوفوا المسلمين، يعني ده ما ديل انتهوا من اليهود هنا واليهود هنا، وانتهوا من المشركين، وانتهوا من مكه، ومن مكه مشوا لحد الطائف بغادي، ومشوا حنين وكده. معناها الناس دي تاني ما فضل لهم الا نحن. كانوا في استنجاد كان من نصارى العرب بهرقل. ايوه نعم. فالروم قام جابوا جيش قوامه 40,000 واشاعوا الحكايه اكبر من كده يعني. قالوا انه جابوا جيوش لا قبل للناس بها، وهم جابوا في فهم الغزو يغزو، وفي فهم انه ينافحوا يدافعوا. وكان في تواصل بين المنافقين وابو عامر الراهب اللي هو سماه النبي عليه الصلاه والسلام ابو عامر الفاجر، وبين الروم هو اللي حق بهم ويتواصل مع ديل. هو منافق ولا من النصارى؟ هو من النصارى، لكن اساس النفاق بقى يعني، لانه هو اصلا كان منافق وهرب وتنصر. يعني بدأ منافق يعني، وتنصر وهرب بعد ذاك، فسموه بعامر الراهب. فالنبي عليه الصلاه والسلام قال بل هو ابو عامر الفاجر كاذب، يعني ما الرهبان دي عندهم احكام، ومشكله انه ما يقاتلوهم حتى اذا ما قاتلوا يعني. فاذا في كان تواصل بين الروم، وفي محاولات لمحاربه المسلمين، لكن معها تحفظ وتردد، الاثنين معاه، التردد فيه والتحفظ فيه. عشان كده كانوا دايرين التقرير كامل، والتقرير ما وصلهم. فطالما التقرير ما وصلهم بقى ما في الاستعداد 100% انه يقاتلوا. والنبي عليه الصلاه والسلام خرج واستنفر الناس، خرج معه 30,000 صلى الله عليه وسلم، 30,000 من الصحابه رضي الله عنهم. وهذه الغزوه فيها اشياء غريبه جدا. طبعا كان في من ضمن الناس الخارجين كان في منافقين، ومن ضمن الناس المتخلفين كان في صادقين كبار الشهاده من الله يعني بالصدق يعني. ولذلك كانت شويه صعبه الغزوه، اسمها ساعه العسره يعني، كانت عسيره عليهم. وحتى الزاد اللي معهم نفد، المويه اللي معهم نفدات، ظهرت معجزات للنبي عليه الصلاه والسلام بتتجلى فيها معاني كثيره جدا يعني. النبي عليه الصلاه والسلام لما استنفر الناس، في من تصدق بكل ماله، في من تصدق بنصف ماله، وفي من الجيش بكامل العتاد. ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم، يعني قبله بلاء حسنا. كان في لمز من المنافقين للمصدقين. ايوه، بعد ذاك المصدقين اي واحد كان يريد ان يتصدق. المنافقين حاجه يجربوا كل الطرق. جربوا اول حاجه تحريض الناس على عدم الانفاق، ما جابت حقها.
جربوا الطعن في الناس اللي الكبيرة. جاب قروش كثيرة وجاب أموال كثيرة، وعبد الرحمن بن عوف قالوا ما فعل ذلك إلا رياء. والجاب الحاجة البسيطة الله غني. قالوا دي الله غني عن هذا وكان النبي صلى الله عليه وسلم وزع التمر للناس، قال له وصلوا قبيلة كان ختام على، فديل بيقوا يلمزوا المتطوعين من المؤمنين بالصدقات. جربوا هم ذاتهم ينفقوا، ربنا ما قبل منهم، ما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم لانهم كفروا بالله ورسوله. والله قال لا ينفقون الا وهم كارهون، فانفقوا هم ذاتهم، انفقوا يعني كل الحاجات عملوها، منعوا الانفاق، انفقوا، منعوا، حرضوا الناس ما ينفقوا، لمزوا واستهزوا بالبسيطين، طعنوا في الناس اللي انفقوا كثير. فكل الوسائل جربوا، الخروج ذاته جربوه خرجوا مع النبي عليه الصلاه والسلام في هذه الغزوه. والمنافقين المساله دي قلقتهم شديد، ليه؟ انت عارف، لانه خلاص مرهم دي اخر حاجه، الثاني بعد ده خلاص، ثاني ما في شيء بعد ده خلاص ما في حاجه. فالرسول عليه الصلاه والسلام جيش الجيش وخرج، وفي ناس اعتذروا قبل منهم النبي عليه الصلاه والسلام اعتذارهم، في ناس ما اعتذروا قالوا يعتذروا بعد العودة بعد رجعة النبي عليه الصلاة والسلام. الغريب كان فيها انه النبي عليه الصلاة والسلام خلف علي بن ابي طالب رضي الله عنه، علي دائما مشارك في الغزوات يعني لكن سبحان الله ربما اوحى الله تعالى للنبي عليه الصلاة والسلام انه ما في قتال اصلا يعني، علي في القتال ما في زيه. ايوه، فاستخلفوا النبي عليه الصلاة والسلام في المدينة، والناس برضو المنافقين ما سكتوا، قالوا يعني استخلفوا معناها ما راضي عنه، معناه في حاجة فيه. لكن لأنه المدينة كانت تريد حسما في كثرة المنافقين الشغالين فيها صواطة بجوا ديل، لذلك ترك لهم النبي عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب، بيخافوا منه خوف شديد. وأبو ذر قصة معروفة لحق بالنبي عليه الصلاة والسلام، ويرحم الله أبا ذر. والرسول عليه الصلاة والسلام لما سمع الروم بتحركه فروا هاربين وتركوا الأماكن. في بعض الأماكن كانت حليفة للروم زي دومة الجندل فيها مجموعة من النصارى، زي أيلة في العقبة، دول كلهم الرسول عليه الصلاة والسلام عمل معهم مكاتبات. من المحطات يا شيخ النبي صلى الله عليه وسلم مر بالحجر ووجه الصحابة بتعليمات. ايوه نعم، على اساس انه دي مناطق نزل فيها العذاب، يعني انه ما بل نهاهم صلى الله عليه وسلم حتى ان يشربوا من مائها، حتى نهاهم عن الشراب من اي نهاهم عن الشراب لانه منطقه فيها عذاب. وقالوا برضو امتثالا لامر الله تعالى ناقة الله وسقياها، السقيا دي خلوها. اي كان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تمروا على ديارهم الا وانتم. ايوه، امرهم الاسراع. حتى في ارفعوا عن بطن عرنا وفي وادي المحسر في الحج. في الحج الناس لما يجوا قافلين من المزدلفه في منطقه بيسرعوا فيها اللي هي منطقه هلاك اصحاب الفيل، مناطق العذاب. النبي عليه الصلاه والسلام يامر الصحابه انه ما يعني منطقه فيها غضب، يعني يمكن تصيب الناس حاجه، نسال الله السلامه والعافيه. برضو مما تنبأ به تقريبا في تبوك كان في ريح، قال لهم سوف تهب عليكم ريح، وامرهم انه حتى يربطوا الجمال ايوه نعم، دي كلها شوف نبوءات وصدقت، غير بالمناسبه المعجزات الكثيره. شوف لما الناس جاعوا فتبرع ناس بإبلهم انه تنحر يعني، واستاذنوا رسول الله عليه الصلاه والسلام فاذن لهم النبي عليه الصلاه والسلام. فجاء عمر قال يا رسول الله اذا انقل الظهر حتبقى عندنا مشكله مواصلات، يعني حيركبوا الناس وين؟ واصلا كان في قله كانوا يتعاقبون على ثلاثه، كان يتعاقب. فقال هو عثمان رضي الله عنه وحده تبرع ب100 من الابل غير الطعام وغير المؤن. فقال لي ما تقول يا عمر، او ما رايك شنو انت يعني؟ قال لي ارى ان تجمع طعامهم وتدعو الله لهم في البركه. شوف الثقه واليقين عند عمر ده يعني والايمان. فقال اجمعوا الطعام. طبعا اي واحد جاب طعامه، جاء صاحب البر بالبر وصاحب التمر بالتمر وصاحب النواة بالنواة. ما تفعلون بالنواة؟ قال نمصها ونشرب عليها الماء. يعني قارن بين ديل وبين لن نصبر على طعام واحد فادعوا لنا ربك يخرج لنا ما تنبت الارض، فرق كبير. فدعا النبي عليه الصلاه والسلام وبارك الله تعالى، استسقوا. فرسول الله صلى الله عليه وسلم دعا الله ربنا نزل لهم الغيث،
فشربوا وسقوا دوابهم ملوا قربهم، تاني استسقوا مشوار بعيد. فالنبي عليه الصلاة والسلام كأن المنافقين قالوا امطرنا بنوء كذا في هذه المعركة. في حديث أبي واقد نعم، يعني أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. وده بعد ده بقى عام طبعا، بقى في العقيدة يعني. كيف ذلك يا رسول الله؟ قال من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فهو مؤمن بي كافر بالكوكب، ومن قال مطرنا بنوء كذا وكذا فهو كافر بي مؤمن بالكوكب. ده بيقولنا انه النجوم والكواكب ما عندها علاقة بالأمطار نهائي. يعني كثير عند أهلنا يقول لك ما أعرف لما يظهر النجم بالشرق ولما يظهر معلش السحاب عنده علاقة. يقول لك السحاب اللي بيجاي بيجيب، اللي بيجاي ما بيجيب، اللي بيجاي بيجيب مويه كثيره. توقع الامطار بهبوب الرياح دي كلها عندها علاقه. الله يرسل الرياح فتثير سحابا، يعني يسوق الله تعالى لبلد ميت، ما في مشكله انه يتوقع. حتى في الفقه المالكي لغيث وقع او متوقع عندهم الجمع عند المالكيه، جمع المغرب والعشاء. فالتوقعات ما مشكله اذا مربوطه بالموسم بالزمن، او مربوطه بالسحاب، او مربوطه بالرياح اللي بتثير السحاب. لكن النجوم اطلاقا لا من بعيد لا من قريب، يعني دي فيها تحذير. يعني حتى من امور الجاهليه الاستسقاء بالانواء. الاستسقاء بالانواء ما بقول يعني النجم نزل لنا، لا، يشوفوا النجمه دي لما تجي بيجي معناها المطر بيجي، لا، دي اطلاقا ما عندها علاقه مهما كان. الرسول عليه الصلاه والسلام نبع الماء من يده صلى الله عليه وسلم في موقف اخر عليه الصلاه والسلام، ويعني دي كلها جعل الله سبحانه وتعالى وقرأ على عليه الصلاه والسلام. تبوك تقريبا. نعم. فاض ماؤها، وقال لمعاذ ان تطول بك الحياه تجدها مروجا وزروع، وقد كان وصدق رسول الله عليه الصلاه والسلام. سبحان الله. شوف تبوك دي، هو كان الجيش في ساعه العسره مش كده، وكان في الحر الشديد، والحر الشديد كان صعب جدا، لكن اصعب منه البرد الشديد بتاع تبوك. يعني كان في حر شديد هاي، لكن ربنا برضه صرفهم عن البريد ولا لا يطاق يعني. فخاصة الصحابة الجايين من جهة المدينة وما حولها، وجايين مهاجرين من جهة طبعا مكة. تبوك هسه فيها ثلج يعني من مناطق المملكة. لا من المناطق الباردة جدا. يعني هو شوف الحر الشديد صعب هاي، لكن إذا خلينا الحر وجينا للبرد حيكون أصعب كثير منه. من الأشياء العظيمة في هذه الغزوة في محاولة لاغتيال النبي عليه الصلاة والسلام بالمناسبة من جماعة من المنافقين، وفي استهزاء. الغريب جدا لماذا خرج المنافقون؟ المنافقين هنا أيقنوا تماما من نصرة النبي عليه الصلاة والسلام، أيقنوا تماما، وإنه حيكون في غنائم، أو ممكن الفرار بعد ذاك يحصل طالما الناس كتار كان فرينا، أو يكون عندهم بعض الإشارات مع الروم. يعني الروم يفهموا ديل ما معهم، يعني أمنوا موقفهم وخرجوا يحاولوا يخزلوا ما استطاعوا. أيوة، يحاولوا يضيعوا الناس، يخزلوا عن النبي عليه الصلاة والسلام، ففضحهم الله سبحانه وتعالى. في الحادثة العظيمة لما فقد النبي عليه الصلاة والسلام الناقة، وقال أيكم رأى القصواء، فواحد من المنافقين قال يزعم أنه يأتيه الوحي من السماء ولا يعرف مكان الناقة. نعم. فهنا تدخل الوحي. ما هناك كان الأمر عادي، يعني الناقة وين فتش يمين شمال يلقوها بيجاي، لكن لما بقى في الطعن فقام النبي عليه الصلاة والسلام قال ما بال أقوام يقولون كذا وكذا، ألا إن الناقة خلف الوادي وراء كثيب كوم رمال، عند سدر أخذت بخطامها فوجدوها كما قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. مشوا لقوا وادي، عبروا الوادي لقوا كثيب كيمان بتاعت رمال، ورا الرملة لقوا سدرة بتاعت نبق. السدرة الناقة مشت تاكل منها، الخطام اتلفى. وهي الناقة زي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما ذلك لها بخلق، لما قالوا حبت القصواء قال حبسها حابس الفيل فما ما بتخزل الرسول عليه الصلاة والسلام. وكذلك هناك الشجرة هي المنعته، وأراد الله أن يبين للناس إنه يعني في منافق. أول حاجة خلاص عرفوا في منافقين، ما في صحابة يمكن ما كانوا عارفين إنه في منافقين، لكن لما النبي عليه الصلاة والسلام يقول لهم في ناس قالوا كده كده كده، قالوا ده كيف يقول كده، يعني خلاص عملوا حسابكم يعني الصحابة إن في ناس منافقين. وبرضه كان في كادت أن تقوم فتنة لما ده قال يا للمهاجرين ويا للأنصار الشباب الصغار ديل. فالنبي عليه الصلاة والسلام بعد ما كان الجيش أراد أن يعرس يعني ياخذوا راحة منعهم، يعني قال لك حتى رأيتنا الرجل ينام وهو يمشي، دي حاجة الواحد ما بيقدر يتصورها. يعني ممكن واحد قاعد ينوم مش كده،
واحد واقف نوعا ما قد يعني، لكن هو ماشي ينوم دي يعني دي مسألة صعبة خلاص. برضه عشان النبي عليه الصلاة والسلام يجتث هذه البذرة من أساسها، مسألة الحمية والنعرات والأشياء العنصرية دي نهى النبي عليه الصلاة والسلام وحذر منها أيما تحذير عليه الصلاة والسلام. همه الأول مجرد ما يصل المدينة عليه الصلاة والسلام الصلاة في المسجد الجديد بنوه المنافقون، مسجد الضرار. وبني اصلا لتجميع المنافقين. ايوه بني لتجميع احنا شيخ عشان نعمل جزء ثاني كويس ان شاء الله، نعمل جزء ثاني للحلقه دي عشان لا يسعنا في ختام هذه الحلقه الا ان نقول للشيخ جزاك الله عنا وعن الاسلام والمسلمين خير الجزاء، رفع الله مقامكم، سدد الله خطاكم ورؤاكم، وكفاكم كيد من كاد لكم، ووقاكم كل ضر ومضض. من زوى قلب حسود وانقبض، أو هفى للذكر قلب ونبض. وسعدتم نزولا وارتحالا، بارك فيكم المولى تعالى. أتم الله في الدنيا مناكم ووفقكم إلى دار المقامة. آمين. تم الكلام وربنا محمود وله المكارم والعلا والجود. وعلى النبي محمد صلواته ما طار قمري وأورق عود. جزاك الله خير. ويشفي الداء والعللا، ويرفع قدر صاحبه، ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا،